متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من. ما شاء الله ما شاء الله. يسلم المناظرة جلسوا يستمعون إلى صوت البحر والطفل. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. الله يجزاهم خير. هذا الأخ ما شاء الله اللي سمعتم قبل قليل صوته، وصراحة من حمة القرآن. أسأل الله عز وجل أن ينفع به. عندك قناة القرآن اليوتيوب؟ نعم عندي. ما شاء الله. وش اسمك الكريم؟ علي عبد السلام اليوسف. الله ينفع بك حبيبي، الله ينفع بك. صراحة أول ما دخلت المسجد قلت طفل صغير ما بصلي، بشوف قراءته ثم أجي، لكن لما سمعت الصوت والله تأثرت. أسأل الله عز وجل يثبته ويوفقه إن شاء الله ويبارك فيه. وهذه قناته في اليوتيوب ما شاء الله تبارك الله. وأنت الوالدة والدة؟ أنا ابن أختي هذا. ما شاء الله تبارك الله ينفع بك، الله ينفع ونعم التربية. الله وهذا